الأسباب الشائعة لظهور لمبة التراكشن بشكل مستمر. عطل في نظام ال ABS. نظام التراكشن بتشارك بشكل كبير مع نظام ال ABS، واللي بتكون بشكل أساسي من حساسات ال ABS، المضخة أو الوحدة الكهروهيدروليكية والفالفة. في كثير من الحالات راح تظهر لمبة التراكشن عند وجود أي خلل في منظومة ال ABS. خامسا، برمجة نظام التراكشن. في بعض الحالات قد يحدث خلل في كنترول نظام التراكشن بتسبب ظهور لمبة التراكشن بشكل مستمر. في هذه الحالة ربما ضروري عمل ريست أو إعادة برمجة المنظومة.